السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير على الجميع، شلونكم؟ عساكم طيبين، عساكم مرتاحين. مقطعنا اليوم رايز اوف كينجدومز، بس في شيء يعني انا لاحظت فيه اخطاء مع الناس اللي العب وياهم بشكل عشوائي. تشامبيونز اوف اولمبيا، ابطال اولمبيا، في يعني حاجة معينة ابغيكم تتبعون لها يا اخوان. وهذه طبعا الخطأ هذا وارد مع جميع اللاعبين، لان اللاعب عادة يبغى يلعب بسرعة، يبي يخلص، بس هو مش فاهم شو السالفة، شو القصة. يعني انا لاحظت في عدد كبير من اللاعبين مشاء ويحط لي سكلات فرسان، او فرسان ويحط سكلات مشاء، ملخبطين يعني مش فاهمين الاخوان، فيدخل يشوف نفسه ينطق. فلا، خلونا نرتبها مع بعض واوريكم شلون ممكن ترتبونها. طيب، تجي هنا بريسيت لاين اب، تمام. هنا تختار التيم اللي انت تبي، تقدر تسوي اكثر من لاين اب، يعني تحط هنا تشكيله، تحط هنا تشكيله، تحط هنا تشكيله، وتختار اللاين اب اللي تبي تدخل فيه، ما عندك مشكله. لكن خلونا نتكلم في لاين اب 1. اوكي، مثل ما انتم تشوفون انا عندي يعني الحين فرسان ورماة ومشاة مشكل. طيب خلونا ندخل ونشوف الترتيب هذا وين يكون. تضغط على هذا، تضغط على هذا القرن، ماشي. الان هنا يا اخوان ترتيباتكم، اوكي. هنا التضبيط وهنا الترتيب وهنا كل حاجة. يلا نشوف. شوف هنا مشاة، فرسان، رماة، ميكست. فاذا كانت قواتك كلها مشاة تضغط على المشاة، وهذه الترتيبات الخاصة بالمشاة. فاذا كنت بس فرسان تضغط على الفرسان، وهذه ترتيبات الفرسان. واذا كنت رماة، وهذه الطريقة. طيب، طبعا المسألة هنا المفروض انها تكون واضحة. بالنسبة لهذا الشيء انت تقدر تغيره، بمعنى يعني انت لازم تقرأ كل تفصيلة على حدة. يقول لك مثلا في هذا الاختيار all your infantry units gain 80% increased attack and deal 30% increased damage to cavalry for 60 seconds. يعني يقول لك جميع قواتك القوة في الهجوم ترتفع الى 80%، غير ان عندك 30% اضافية على الفرسان لمدة 60 ثانية. حلو. طبعا هذه المهارة اللي تكون هي المهارة الاساسية اللي تاخذ وقت لغاية ما تتجمع معك. في عندك مثلا هني all your troops gain 40% increased. هاي جميع القوات عندك، مش بس في نوع، لان هنا بتختار نوع واحد، لكن هني اختار يعني المجموعة كلها. فانتوا لازم لازم تشوف ايش عندك من امور، بالتالي تقدر تغير. شوف، تضغط على هذا تقدر تختار اللي يناسبك. بالنسبة للصورة هذه طبعا مسرع الحركة، وانا انصحكم ما تغيرون مسرع الحركة. خلوها، لان هذه افضل الخيارات. يعني مثلا عندك اذا ما اخترت مسرع الحركة فبيكون عندك 20% تقليص عامل الوقت في حال مات جيشك. تطلع لها كم يعني؟ ثانية، ثانيتين، ما تسوى. وهنا عندك ديب تاكتيشن، اللي هو انك انت قواتك لما تتحرك عندك مجال الرؤية اعلى. خاصية مش مفيدة، لكن هذه بتفيدك جدا. سرعة الحركة هذه بتخلصك اذا كان عليك عدد كبير هاجمونك بتششرد منهم، او اذا تبي تتحرك من علم لعلم فبيفيدك هاي الشيء بشكل كبير. طيب، انا ابغى اتكلم معاكم عن الميكست، لان هني في شيء انا انتبهت له فبشارككم فيه. طبعا الميكست اللي هو المقصود به ايش؟ اذا كانت يعني اذا انت معاك اثل فيلد، واثل فيلد ميكست عادة الناس تشكل فيها، تحط مشاة، فرسان، رماة. او اذا كنت مثلي انا في اللاين اب عندك مغير، يعني عندك مارتش فرسان، ومارتش انفنتري، ومارتش رماة، فالافضل هنا انك تختار الميكس. طيب، الميكس فيه انواع. يعني عندك هذا النوع اللي هو يقول لك all your troops gain 60% increased
اتاك و20% دامج فور 60 seconds. انا اخترت الهرن ايش يعطي؟ Power skills are type of battle automatically release one troops. لا مش هذا الوصف اللي هو يا اخوان وينه؟ هذا الوصف يقول لك all your troops deal 30% damage. 30%. لكن ايش؟ ما ينزل المورال لمدة 30 ثانية، و30 ثانية ترى رقم كبير يا اخوان. المورال اللي هو ايش؟ اللي هو حماس الجيش عندك ما ينخفض، اللي هو جنب الدم في خط ازرق، فالخط الازرق هذا ما ينزل، فبالتالي ضرباتك تكون قوية لمدة 30 ثانية. فانا انصحكم طبعا تختارون الخاصية هذه. طيب نجي عند الاختيار الثاني، وهذا افضلهم، يعني هذا افضل الموجودين. يقول لك انه يعني مثلا هذا يعطيك شيلد فاكتور 800 لعدد 3 لاعبين. فاذا الشيلد لمدة 30 ثانية، هذا الشيلد يشغل ربعك كلهم، ما تختار نوع، لا اختارهم كلهم. والشيلد فاكتور الى 800، يعني انت في كل ضربة في كل سكيل قاعد تاخذه تخصم 800 منه. يعني اذا كانت الضربة 5000 فشيل 800 فتصير ايش؟ 4200 وهكذا. طيب هذه الخاصية طبعا في خواص ثانية هنا وانا ما انصحكم فيهم صراحة، ما منهم فايدة. هذا هيلينج، والهيلينج 200 ما يسوى، يعني ما يسوى الهيلينج فاكتور هذا، ما يستاهل يعني حتى. وهذا الريج، وانتم ما تحتاجون ريج، لان المفروض ان انت الريج عندك اساسا يعني جاي وانت معداتك فل، فانت ما تحتاج ريج يعني. فهذا افضلهم. هذه الخاصية شو يا اخوان؟ عندك ريستور اللي فوقها هذه، يقول لك ريستور 100 مورال بير سكند. طبعا هذه الخاصية زينة ومو بزينة، يعني لان ال100 مورال ولا حاجة، يعني مش الرقم الواو، مش الواو يعني. فهذه افضل، لكن هذه فيها ايرور للاسف. يعني هذه يقول لك in grants 10% boost to the attack defense and health. يعني شوف 10% بوست على الهجوم والدفاع والصحة. طبعا هذه تختار فيها نوع معين من القوات، فمن البديهي انك انت بتختار افضل مارش عندك وبتحط فيه، لكن فيه ايرور. يعني انت بتختار اول مرة، بتجي في ثاني مرة لما تفعل بتشوف نفسك ما تقدر تختار نفس المارش القوي، تضطر تغير الى ان تستعملهم ثلاثتهم عقب ما يشتغل معك، خلاص يصير يكون في ايرور. طبعا هذا محتاج الى ابلاغ لادارة اللعبة اساس يصلحون المشكلة هذه، لكنها. فاذا الترتيب النهائي يا اخوان بالنسبة للميكست تروبس مثل ما بينت لكم، تختار الهورن، والحلو هذا اللي هو الشيلد، والكتكوت هذا اللي هو يعطيك هجوم وصحة ودفاع وغير الجري. طبعا ارجع اذكر الفرسان اختار فرسان، والرماة اختار رماة، واذا انت مشكل اختار هذا الميكس يا عزيزي. بعض الناس ممكن يشكلون، يعني يحط لك مارشين مشاة ومارش فرسان، او مارشين فرسان ومارش مشاة. طيب اذا انت بالطريقة هذه روح في الكالفري، اذا انت عندك الفرسان اقوى روح الفرسان، ثبت على الفرسان امكانياتك، ما عندك مشكلة، ثبت على نوع معين، لكن لا تدخل فرسان وحاط لي مشاة، لا، خطأ. والى هنا نكون وصلنا معاكم لنهاية المقطع. اتمنى يا اخوان ان تكونون استفدتوا من هذا المقطع. تحياتي للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالمناسبة قبل ما اسكر ما تنسون يا حبايب السبسكرايب والجرس والذي منه الاشياء الحلوة اللي زيكم. اوكي